عنواننا صاير شارع فلسطين، قريبين على مرطبات ناديه. تعالوا زورونا واختاروا اي قطعه تعجبكم وتناسبكم من عندنا، وبنفس الوقت تتوفر عندنا خدمة توصيل داخل بغداد وكافة المحافظات. بعد تردون اكثر من هيج دلال، تعالوا اختاروا الموديلات الحلوة، من ضمنها هذا الجاكيت اللطيف وعجب ماله قد حلو. طبعا الخامة مالته تجنن بنات، كلش حلو، بسعر 23 وربع فقط، متوفر بهذا اللون الزيتوني واللون الاسود. يعني اي لون يعجبكم واي موديل انتم تختاروا راح تلقوه متوفر عندنا. تعالوا اراويكم هذا الموديل الثاني اللي يكون بهالشكل، السعر 23,000. بعد جماله قد حلو، متوفر ايضا بهاي الالوان الحلوة. شوفوا جمال الالوان، هذا اللون اللي على الخضار وهذا اللون الرصاصي. شوفوا جمال اللبسه الحلوة اللي لابستها الملكانه، هذا الطقم كلش لطيف، متوفر بالوان كلش حلوة. تعالوا واختاروا اللون اللي يعجبكم، واكيد القياسات اللي تبغوها كلها متوفرة. شوفوا لي جمال هذا اللون والموديل هم بعد جماله قد حلو، كلش حلو فيكه، حبيته هواية. طبعا متوفر قياسات من ال medium لحد ال XL large بسعر 19,000 فقط. متوفر في اللون البنفسجي وهذا اللون الرصاصي، هواية موديلات حلوة وواحدة احلى من الثانية. شوفوا لي جمال هذا النزاكه مالته، wow بعد جمال كلش حلو لطيف هذا الموديل، والقياسات مالته هم متوفرة بسعر 24.5 فقط، متوفر باللون الاسود. بعد هواية موديلات حلوة وصلت لنا، من ضمنها هذا الموديل. شوفوا جماله ايش قد حلو، طبعا يجنن. خل افتح لكم اياه شوية، شوفوا يكون بهالشكل كلش لطيف بسعر 19,000 فقط. الخامة مالته كلش حلوة وكلش راح تتدفون بيه بالشكل. بعد هواية طبعا هذا الموديل يجنن باللبس بنات، كلش حلو بعد جماله بسعر 19,000، متوفر بيه بهاي الالوان الحلوة. شوفوا جمال الالوان ايش قد حلوة لطيفة مع هذا اللون الثاني، وهوايه موديلات حلوة ولطيفة. تعالوا زورونا واختاروا اي قطعه تعجبكم.